المي تضرب لعندي هاني. طلع تلفوني كيف صار. يا اخوان في ناس موجود هنا ترى، بس ما هم قادرين ينزلوا له. عندكم يا عامر 4 حالات وفيات و3 مصاب صح؟ عالم انا محشور 40 بني ادم محشور يا زلمة تحت الجسر. تحت الجسر؟ ابو السيد والله لو في مجال لنزل، قسما بالله لنزل يا ابو السيد، بس دولة ما هي قادرة تنزل، بدنا طيران يا ابو السيد. بقول لك لو جيت انزل في الدج، والله الدج على الشارع ماني قادر اطلعها عن الترابيه. حتى لو جيت طيران كيف ينقذ اللي تحت ما بقدر ينقذ، انا هيك بقول لك بس يوقف السيل بقدر ينقذ. طلعوا مباركي ما عاد العالم.